وبالنسبة لدوك الناس اللي كيبقاو يكتبوا les commentaires الخايبه، راه كنشوفكم. واخر فيديو كنت حطيته لكم اللي هو ديال عيد ميلادي، اللي كنت لبست معكم الكسيوه وداك الشيء ودرت معكم get ready with me، واحد البنت هذه ساكنة حدايا، باينة ساكنة حدايا، جيت كتبت لي message، قالت لي وانتي ساكنة في ديك البلاصة وانا عارفك ما حداك حتى شي pâtisserie، علاش كتكذبي؟ وهادشي كله فيلم قلتيه، كتقولي مشيتي لل pâtisserie وما لقيتيش ولقيتي الحلوة خدموها لك خايبة وما لقيتيش الحلوة اللي بغيتي. هادشي كله هذا باش ديري la pub لداك الدري اللي دار لك الحلوه. اول حاجه، ماشي سوقك، دير la pub ما نديرش la pub، هذاك شغلي. ثاني حاجه، انا الحلوة مخلصاها بفلوسي وربي اللي شاهد، وما كاين لاش نبقى نبرر ليك. دابا انا والله ما كنبرر ليها البنات، انا كنوريكم بنان نشوفوا الحق. هذه دابا ساكنة حدايا وبنت حومتي وجاية كاتبه لي هاد ال commentaire. شوفوا البنات، تعلموا تديوها في سوق راسكم، ما تبقاوش تدخلوا في شؤون اللي ما كتعنيكمش. بصح انا دايرة la chaîne كن partager معكم كلشي، ولكن كاينين شي بنات راه كيبقاو يكتبوا des commentaires اللي لا علاقه. انا كنتصدم، كنقول واش هادو بنات؟ واش هادو بنات بحالي بحالهم؟ صراحة اقسم لكم بالله ما نقدرش ندخل عند شي بنت ونكتب ليها شي commentaire خايب. ما عجبتنيش شي حاجة غادي ن skipper يها، ما نتفرجش كاع فيها، عارف راسي ما نكتب لها حتى شي commentaire خايب. الهضرة الخايبة وداك قلة الاحترام راه كتبين غير التربية ديالكم وكيفاش نتوما تربيتو في داك الوسط اللي نتوما فيه. كي قلت لكم البنات، جات بقات تكتب لي commentaire حق نتيا comme quoi انك راكي هادي، ولكن ما نكذبش عليكم، عجبوني البنات في les commentaires، عطاوها علاش كتقلب. والصراحة انا شخصيا والله ما نكذب عليكم، انا ما عنديش مع هذا الشيء هذا ديال شي وحده تجي تبقى تقول لك ايوا انت كديري الاشهار، ايوا انت كديري. اختي، درت الاشهار بصحتي، خلصت بفلوسي بصحتي، هذاك الشيء انا كنخدم عليه، هذيك خدمتي، انا كندمر عليها. والله الا انا كنتصدم ملي كنشوف بحال دابا انا هذا السيد هذا منين دار لي الحلوة وعجباتني، انا خلصته، يعني هو راه عرف la page ديالي انستغرام، شاف يوتيوب، شاف كلشي، قال لي اختي عافاكي ماشي مشكل لا partagé تي، انا مخلصاه بفلوسي. كي قلت لكم، يعني انا خلصت داكشي ب 300 درهم. وكاينين شي بنات صراحة الله يهديهم، اقسم لكم بالله تيبقاو يدخلوا في شي شؤون اللي ما عندهم حتى علاقة فيها. علاش partagé ت الحلوه؟ partagé ت الحلوة اول حاجة لحقاش عجبتني خدمته، ثاني حاجة لحقاش هو ولد مدينتي، ثالث حاجة ن partager ه ولا ما ن partager هش هذاك سوقي انا، هذاك كيهمني انا. يعني منكم نتوما واش بدا تكونوا مشارين واحد الحاجة بفلوسكم. حنا نهضروا على بنادم كيفاش كيفكر، كيفاش كيكون كيفكر هكا بعقلو، بالعقل ديالو، ما كيفكرش بقلبه بالعاطفه. يقول لك انا خلصت الحلوة بفلوسي، ما ن partager ما ي partager ني، كون بغاني ندير له la pub غادي يعطيها لي فابور. انا الدري خلصتو ودرت له la pub، وحده جاية كتقول لك ايوا انت دار لك فابور، ايوا انت هذه اشهارات، بركة من الاشهارات الخاويه. بحال تقولي انا مشيت بززت عليها، قلت لها سيري خذي الحلوة بالسيف عليك. انا ما قلت لك لا خدي بالسيف عليك لا والو. انا براسي ملي كندير واحد الاشهار كنجي كن partager معكم des produits، حوايج، ريحات، ماكياج اللي كان، كنوريكم واحد الحاجة انا كنوريها لكم باش انكم تستافدوا، باش شي نهار الا ما عرفتوش شنو ولا ما درتوش ولا ما فعلتوش وكتكونوا اصلا تايقين فيا. يعني انا الثقة ديالكم فيا راه هي اللي كتكفيني. منكم جبد واحد الناس غادي يكونوا متبعينكم كيبغيوكم، ما غاديش تجي انت ت partager شي حاجة اللي الناس غادي يمشيو يشريوها، في الاخر غادي يكون واحد ال feedback اللي خايب عليك نتيا. فهمتوني شنو بغيت نقول لكم البنات؟ الله يسهل عليكم. دوك les commentaires الخايبين لا ليا لا الناس واحد اخرين. فكروا فكروا. دابا انت فكري انك دايرة واحد la chaîne يوتيوب وشي واحد يجي يبقى يكتب لك des commentaires اللي لا علاقه. صح غادي تكتبي شي commentaire اللي غادي يكون زوين، غادي نستافد انا منه، غادي تنصحيني، غادي تقولي لي واحد الحاجة ما ديريهاش، ولكن باش بنادم يجي يبقى يقول لك ايوا الاشهار، ايوا هادي، ايوا هادي، واختي بصحتي الاشهار، الا كان اشهار بصحتي. ايوا اختي هادشي هذا هو اللي كاين. اش غادي نقول لكم؟ راه كاينين شي ناس قسما بالله عايشين معاهم راه ما يمكنش، انا عقليتهم ما تدخليش العقلي نهائيا. تنقول واش كاينين vrai هاد الناس هادو خايبين حتى لهاد الدرجة عايشين معانا؟ والمشكلة ماشي حتى شي بنت مدينة واحدة اخرى، هادي بنت مدينتي وساكنه حدايا، يعني راه تلقايها كتشوفني chaque jour وجاية كتكتب هاد les commentaires. اختي خليتي البراني ما يجي يقول عليا انا. اختي شنقول لك؟ ما عندي ما نقول لك، ما عندي ما نقول لك اختي، ما عندي ما نقول لك، ما نقول اللي بغيتي. يوتيوب عطيك الحق تكتبي les commentaires، كتبي اللي بغيتي، كتبي حتى غدا العيد. واش نقول لكم؟ ما عندي ما نقول لكم اختي، زعما شي ناس راه باز وحق الله. اويلي اويلي اويلي.